السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعين القناة. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. فيديو اليوم إن شاء الله غادي نوجدوا واحد الوصفة أو علاج للسعال الجاف. يعني السعال اللي كتكون هذيك كيف ما كنقولوا الكحة كتكون جافة في الحلق وفي الصدر. الوصفة ديال اليوم هي ممتازة جدا لهذا النوع ديال السعال، فهي كتخرج البلغم اللي كيكون في الصدر، وخصوصا الأطفال الصغار اللي ما كيعرفوش كيفاش يخرجوا هذاك البلغم اللي كيكون في الصدر ديالهم. هاد الوصفة هي ممتازة جدا للكبار وكذلك للصغار، ولكن نصيحة بالنسبة للأطفال الصغار الأقل من سنة، إلى عطيتهم هاد الوصفة فضروري في الليل أو بعد هاد الوصفة تعطيوهم منقوع اليانسون، أو ديال منقوع النافع، لان هاد الوصفه بالنسبه للاطفال اقل من سنه فهي كدير لهم الغازات في الامعاء، فضروري تعطيوهم منقوع نافع او حبه حلاوه بعد ما تعطيوهم هاد الوصفه. فمنقوع الشمر هو حبه حلاوه، الشمر حتى هو كيحيد الغازات من الامعاء للاطفال. الوصفة ديال اليوم غنحتاجو فيها كيف ما كتشاهدوا في الفيديو حبتين من اللفت الابيض اللي هو معروف، واللي ما متوفرش اللفت الابيض لان في المغرب متواجد، ولكن في دول اخرى كيكون بعض المرات هذاك اللفت البنفسجي ما كيكونش هاد الابيض، فحتى هو تستعملوه. اهم حاجه انه يكون اللفت. كيف ما كتشاهدوا انا خديت حبتين من اللفت، الا بغيتوا كميه اكثر يمكن لكم تضاعفوا الكميه ديال اللفت. كناخذوه اللفت كنغسلوه مزيان، كنقيوه وناخذو كيف ما كتشاهدوا في الفيديو الحكاكه الغليظه ونحكوه جيدا كيف ما كتشوفوا. واللي ما بغاش يحكو بالحكاكه الغليظه فهو يمكن له ياخذ الخلاط الكهربائي ويديروا في الخلاط الكهربائي، يقطعوا ويديروا في الخلاط الكهربائي بدون ماء بدون اي شيء، فقط في الخلاط الكهربائي، ونخليوه يتطحن، فهو كيعطي نفس النتيجه. من بعد ما نطحنوا اللفت او نحكوه، فاحنا كنضيفوا عليه السكر حبيبات او السكر الناعم. هو السكر الناعم كيعطي نتيجه افضل من السكر حبيبات. انا استعملت السكر حبيبات ولكن مجربه بالسكر الناعم هو كيعطي نتيجه افضل. يعني السكر الناعم كيخليه انه يطلق هذاك الماء ديالو اكثر من السكر حبيبات. من بعد ما كنضيفوا السكر كنخلطوا المزيج جيدا، وكنغطيوه هذاك الوعاء اللي خلينا فيه اللفت، وكنوضعوه في الثلاجه على الاقل ساعتين او 3 ساعات حتى كيطلق هذاك الماء ديالو جيدا. وبما اننا الان في الفصل البرد، يعني كاين البرد، فيمكن لكم تخليوه خارج الثلاجه، ماشي مشكل، غير هو خارج الثلاجه خصو يبات ليله كامله باش كيعطي خرج داك الماء ديالو جيدا. من بعد ما كنخرجوه من الثلاجة او من بعد ما خليناه خارج الثلاجة ليلة كاملة، فاحنا ناخدو هذاك الخليط اللي درنا او هاد الوصفة، كنخرجوها من الثلاجة وكناخدو كيف ما غتشوفوا في الفيديو، كناخدو ملعقه وكنضغطو على داك اللفت والسكر باش كيخرج هذاك الماء اللي حنا محتاجينه لعلاج السعال. هانتوما كيف ما تلاحظوا في
في الفيديو ضروري الضغط على اللفت باش كيخرج هذاك الماء ديالو، وكنصفيوه بالصفاي، وكناخذوا هذاك الماء كنديروه في قنينه زجاجيه او في كاس، كنغطيوه، ضروري يبقى مغطي لانه كيعطي واحد الرائحه، وكنستعملوه. وضروري تعرفوا الطريقه ديال الاستعمال ديالو اللي هي مهمه جدا. هي الوصفة، ولكن أهم حاجة هي اللي خصكم تعرفوها، وهي الطريقة كيفاش غادي نشربوا هاد المشروب، او هاد الماء اللي ديال اللفت، لان هي الطريقه هي اللي مهمه. انا الناس الوصفه هي قديمه والناس كيديروها من شحال هادي، ولكن ما كيعرفوش الطريقه كيفاش ياخدوها، يعني كيفاش يشربوها. فالناس كياخدوها مره في النهار، لا، هي غلطه الطريقه. فخصنا ناخدوها على رأس الساعة. مثلا خديناها مع 12 النهار، ناخدوها مع الوحدة، ملعقة مع 12، ملعقة مع الوحدة، ملعقة مع جوج، ملعقة مع 3، ملعقة مع 4، وكنمشيو هكا على طول اليوم. يعني خاصنا ناخدوها على كل ساعة ناخدو ملعقة، سواء للكبار أو للصغار. بالنسبة للكبار ياخدو ملعقة كبيرة، وبالنسبة للصغار نعطيوهم ملعقة صغيرة. وما تنساوش أن الأطفال أقل من سنة ضروري كيف ما قلت لكم في بداية الفيديو خاصنا نعطيوهم معاه شيء آخر اللي يحيد لهم الغازات، لأن كيف ما كنعرفوا اللفت معروف أنه كيدير الغازات في الأمعاء. أما بالنسبة للكبار فهما ياخدوه فقط بالطريقة اللي قلت لهم، فهي طريقة آمنة، لأننا الأمعاء ديالنا ماشي بحال الأمعاء ديال الأطفال الصغار، فحنا ناخدوه بالطريقة كيف ما قلت لكم، وهذه هي الطريقة الصحيحة، وليست ناخدو ملعقة واحدة في اليوم ونقولوا أن ماء اللفت سيعالج السعال، بل خصنا ناخدوه كل ساعة ملعقة. نتمنى هاد الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى الشفاء العاجل للجميع ان شاء الله، لان السعال فهو خصوصا في هذا الوقت في البرد فهو كينتشر وكياخذ مده على العلاج. العلاج ديالو كياخذ مده للعلاج ديالو، فهاد الطريقه هي سريعه، خصوصا كيف ما قلت لكم للسعال الجاف. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم والشفاء العاجل ان شاء الله للجميع، والى اللقاء في فيديوهات اخرى ان شاء الله.